السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو اليوم راح نشرح لكم لا نيوتريسيون بكتيريان لو 4 شابيتر دو ميكروبيولوجي. قبل ما نبدا نتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد القناة. لا نيوتريسيون بكتيريان هي التغذية البكتيرية. البكتيريا باش تتغذى لازمها دو إليمون اللي هما لي بوزوان إليمونتير et لي بوزوان إنرجيتيك. لي بوزوان إليمونتير هما لو كربون, l'azote, le soufre, le phosphore et les sels minéraux. Le soufre c'est le kibrit et les sels minéraux هي الأملاح المعدنية. Les besoins énergétiques pour synthétiser ses propres constituants, يعني les besoins énergétiques تحتاجهم باش تركب المكونات الخاصة بها. اما لي بوزوان اليمونتير نبداو بسورس دينيرجي. لو سورس دينيرجي هو لي بروتوتروف. عند لي بروتوتروف هما لي بكتيري فوتوسينثيتيك اوسي. لينيرجي دون لا لوميير اوتوتروف. سما لينيرجي دون لا لوميير واش معناتها؟ هي انها تجبد لينيرجي نتاعها الطاقه نتاعها من الضوء. اما لي شيميوتروف هما les chimiosynthétiques utilisent l'énergie de l'oxydation de produits chimiques organiques et minéraux. تستعمل طاقة تاع أكسدة المواد الكيميائية العضوية والمعدنية. هاد لي شيميوتروف ينقسموا لشيميوليتوتروف وشيميو اورغانوتروف. لي شيميوليتوتروف هما دي بروتوتروف ذاتيين التغذية يستعملوا المواد المعدنية كطاقة. utilisent les produits minéraux. أما les chimio-organotrophes هاي باينة من الاسم سما تستعمل المواد الكيميائية العضوية وراهي hétérotrophe. دوكا نزيدو نشوفو hétérotrophe شمعناتها. نفوتو لو بكتيري. اما انا كي نسمع البكتيري باغاتروف راح تجي في بالي ديريكتومون راهي انتراسيلولير وراهو بهادو دو نو هادو تاع البكتيري راهم في زوج باغاتروف يستعملوا الطاقه تاع التطفل البارازيتيزم. سما هاد لا بكتيري تطفل على اسباس واحده اخرى باش تجبد الطاقه نتاعها. نروحو لو سورس دو كربون. دوزيام سورس عند لي اوتوتروف كيما لو فوتوتروف الشيميوليتوتروف يمكن انهم يتطوروا في وسط بدون مواد عضويه ويستعملوا لو CO2 كمصدر وحيد للكربون. اما لي ايتوروتروف كيما لي شيميو اورغانوتروف يستعملوا هاد لي كومبوزون اورغانيك بور سو ريبرودوير للتكاثر. نفوتو لو سورس دازوت. نتمنى راهي باينه. سورس دازوت البكتيريا تحتاج تركب البروتينات, يعني باش تركب البروتينات لازمها ازوت. سما الازوت راهو متعلق بالبروتينات في البكتيري. انا كي نقول بروتين veut dire l'azote, لازم البريزونس de l'azote. Le bactérie capable de fixer l'azote se forme de moléculaires comme les rhizobiomes. هاد لي ريزوبيوم هما بكتيري يقدروا يفيكسيو l'azote comme comme forme de moléculaire. هما يجوا سيمبيوز افيك لي جيمينوز. بكتيري ريزوبيوم تقدر تثبت لنا الازوت في شكل جزيئي قلنا موليكولير. وهاد لا بكتيري راهي تتعايش مع لي جيمينوز. سما ريزوبيوم راهي سيمبيوتيك افيك لي جيمينوز. Deuxième fixation هي fixation d'azote par un bactérie libre comme هاد les deux noms de bactéries. Et pour la troisième fois, azote se forme un organique, نجبدوه من nitrate et nitrite. و l'azote se forme organique نقدروا نجبدوه من la désamination هي نزع الامين. تقدروا تزيدوا تبحثوا عليها في الانترنت يعني ديفينيسيون تاعها ولا نديرها لكم فيديو ان شاء الله على حسب طلبكم. نفوتوا la source de soufre soufre et phosphore. هما هاد لي دو نلقاوهم ديما existe dans les acides aminés se forme de groupe thiol. هما مجموعة من الأحماض الأمينية بشكل مجموعة ثيول. سما موجودين في الأحماض الأمينية. هاد لو سوفر اي لو فوسفور, الفوسفور والكبريت موجودين في الأحماض الأمينية في شكل مجموعة ثيول. نفوتو لي زوطخ إليمون مينيرو. سما في لي مينيرو راهم كاين بزاف دي زيليمون هادو اللي ذكرناهم كامل ونزيدو عليهم دي زوطخ يعني واحد اخرين. كاين لي ميكرو إليمون كاين اوليغو إليمون. لي ميكرو إليمون اللي هما ال Na وال K وال Mg وال Cl وال Ca الرول تاعهم ليكيليبراسيون فيزيك و شيميك دو لا سيلول. اما لي زوليغو إليمون هما ال Fe CO Cu Mn ال Mo الرول تاعهم لاكتيفاسيون انزيماتيك.
سما هادو لي زوليغو إيليمون راهم ياكتيفيو يديروا النشاط الانزيمي. اما لي ميكرو هادو يحافظون على توازن الفيزيائي والكيميائي للخليه. اليوم كان هذا هو فيديو نهار اليوم، نتمنى يكون عجبكم. إلا عجبكم خلوا لي تعليقاتكم وخلوا لي جام ودعموني واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد القناه. السلام عليكم.